سلام البنات، مرحبا بكم في لاشين ديالي نينا بيوتي 19. اليوم اونكور اون فوا جيت لكم فيديو جديده اللي بغيت نوريكم فيها مي توب ماسك دو فيزاج هكا باش تكون عندكم اون ايدي. الا بغيتي تاخذوا دي ماسك اللي يكونوا لو بري ديالهم ريزونابل مي ليفيكاسيتي ديالهم تكون اكثر من لو بري ديالهم. بيان سور ماشي لو بري اكثر من ليفيكاسيتي. غادي ندير لكم باول برودوي هو هذا ديال لا مارك. هاد لا بودر ديال الطين الاخضر. هاد لو ماسك انديان. هاد الماسك خديته من عند يوتيوبرز باردون من عند فوندوز فيسبوك من عند غلامور ميك اب. ما عقلتش على لو بري ديالو مي جو في مونسيني ونخلي لكم في لا بار دانفو بلوس لو لين اللي تقدروا تاخذوه من عندها. الا بغيتو ريزولطا تكون مزيانه سوا تخلطوه مع خل التفاح سوا تخلطوه مع الماء ديال الورد، اون دي دو، ولا ديروا معلقه صغيره في معلقه كبيره ديال واحد فيهم باش هكا كتحسوا بلابو ديالكم بحال كتجبد. والناس اللي كيعانيو من كيحسوا بالبشره ديالهم عيانه ولا البشره ديالهم بحال شويه فيها ترهلات ولا هذا الا داومتو او بو دو 3 فوا بار سيمين كتحسوا بلابو ديالكم كتجبد. من الناس اللي عندهم لابو سيش يديروه مره واحده في النهار، حيت الطين الخضر هو 90% ولا 99% الناس اللي لابو ديالهم ميكس تاع غراس هكا هو كينشف لهم البشره وكينقص لهم من الحبوب والاثار ديالها، واوسي ما كيخليش البشره ديالها البشره ديالكم تبقى باهته والتيرن كيعطيها شويه ديال النضاره. الوغ كاين ان دوزيام برودوي هذا ديال لا مارك فريمان. هاد لو ماسك فاش جربته الاول مره ما عجبنيش، حيت انا خديته على اساس ان ماسك. لو ماسك خصو يمشي تايطالا في الوجه كامل وما يكونش فيه شي حاجه. هذا فاش جربته هو فيه الفخر، فيه الفحم مع السكر، مع السكر الكحل. الوغ الريحه ديالو شويه مجهده مي الي توب. كديروه في الاول كتحاولوا غير تحطوه، حيت الا جريتوه هكا مع وجهكم كيجرحكم. غتحاولوا ديروا ان ماسك او ميم طون او بو دو 2 à 5 minutes au maximum غادي تبداو تقوميو بهم وجهكم. alors c'est deux en un, c'est un masque et en même temps un gommage. اللي زوين فيه كتحسوا كيرطب وكتحسوا بالبشره ديالكم نقيه. الوغ كتقدروا ديروا ان ماسك اي ان غوماج، عاد من بعد تقدروا ديروا الماسك اللي بغيتو ولا لا كريم هيدراتونط اللي بغيتو كتحسوها سو بينيتر وكتدخل في الوجه ديالكم ودغيا كيشربها الوجه حيت الي بوريفي ونقي وغادي يقدر يدخل اي برودوي درتوه من وراه غادي يدخل. ولو بري ديالو ما عقلتش مزيان جو كرو سي 110 ولا ما عرفتش 120 درهم. غنخلي لكم حتى هو لا فوندوز من عند من خديتو. كاين ان تروازيام باردون حتى هو من عند لا مارك فريمان. هذا لو ماسك حتى هو لا كولور ديالو اللي كاينه على برا هي لا كولور اللي كاينه لداخل. الوغ هذا فيه ان انتي ستريس ماسك و افيكتيفمون الوجه ديالكم كتحسوا به سورتو الناس اللي كيبان عليهم العيا ديال النهار والناس اللي خدامين فاش كيديروا كيبان لومينو واحد شويه، وهاد لي بارتي كيبانوا شويه كما كنقولوا مضويين شي شويه. و سي ان انتي ستريس كما قلت لكم وكينقي حتى لي بور ديال الوجه وما كتبقاوش يبانوا لكم راهم ديلاتي وكبار. كي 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 كيتغوسعوا واحد شويه كيتجمعوا ما كيتجمعوش 100% مي غير كيبان لكم الفرق الا كان عندكم شي مرايه كتقرب الوجه بحال دوك لي ديال الناس اللي كيديروا لا كيحسنوا. هذا كيكون عندهم واحد المرايه كتكون قريبه كتبين لي بواليتو، الا درتوها غادي يبان لكم الفرق. والثمن ديالو حتى هو كيدير 110 درهم. غنخلي لكم اوسي لي زانفو ديال لا فوندوز في لا بار دانفو. كاين نوتر هذا ديال ايفولوديرم. هذا كنديرو ملي كنحس بالوجه ديالي شويه ناشف وفي البرد سورتو سي باز دارغون كيهيدراتي. انا كيعجبني بزاف الناس ما كيعجبهمش مي كل واحد وكما كنقول لكم يقدروا دي برودوي انا يجيو معايا واحد اخر ما يجوش معاه. ماشي غادي نقول لكم هادو زوينين غتمشيو تجريو تشريوهم مي غادي تجربوا ويقدروا يكونوا دي مينياتور ولا شي حاجه ولا يكونوا عند دي كوبين وتجربوهم ابري خذوهم وغادي تشوفوا الفرق.
وهكا تخليو ليا في لي كومونتير ولا في هذا لي ريبونس ديالكم و اوسي لي زيكسبيريونس ديالكم. هذا الثمن ديالو جو كرو ما كيديباسيش 30 درهم ولا 24 درهم 25 درهم فهاد لي زونفيرون. كيكون عند لي بارفومري. هاد ايفولودار مارك زوينه وفيها بزاف ديال فيها اوسي لي غوماج. مي انا جربت غير هاد لو ماسك. ابري الا جربت شي حاجه اخرى بيان سور غادي نبارطاجيها معكم باش حتى نتوما تعرفوا. والثمن ديالو كما قلت لكم كيدير ما بين 23 درهم حتى 30 درهم او ماكسيموم. كاينه نوتر ماسك من عند لا مارك تيا، هذا اللي فيه الغسول والعسل. هذا لي زوين فيه سي بور فيزاج اي كور، مي انايا جامي جربتو لو كور. كنديروا لو فيزاج كنديروا بور 20 مينوت 20 دقيقه كيرطب ليا وجهي با بلوس. ما كيعطيش لي كلا، ما كيعطي حتى شي حاجه، كيرطب. الا كنتو كتحسوا بوجهكم ناشف هادو دي ماسك، هذا ديال لارغون وهذا ديال العسل. جو بريفير انا في الشتاء وفي الصيف اوسي بزاف كيرطب الوجه، ما كيديرش شي حاجه اخرى بالزايد. باغ كونطخ هادو كيبان لكم ان غران، كتبان لكم اون غران ديفيرونس، كتحسوا بالفرق وكيبان لكم انه كاين فرق كبير. كاين نوتر هذا من عند لا مارك ارغابور. هذا حتى هو نسيت سمحوا لي ما قلت لكم هادو كاينين في لي غران سورفاس، كاين فيهم الغسول، كاين بالعشوب، لي زويل اسونسيال، كاين بزاف د الحوايج. مي انا خديت هذا وجربته والحمد لله عجبني. كاين هذا سي د لارجيل فيغ. هذا بارابور لهذا وي نقدر نقول لكم مقاربين، ماشي في لو كوتي بري مي في لو كوتي اللي كيعطيوكم ريزولطا. باغ كونطخ هذا كتحس بوجه ديالك مجبد مزيان ودقيقي، نقول لكم 2000%. وهذا سي 100%. لو بري ديالو كيدير 33 درهم في لي غران سورفاس حتى هو. الوغ اللي ما قدرش ياخذ هذا ياخذ هذا و صافا لي غادي يعجبكم. وحتى هو زوين، راه تقريبا درت فيه لا مواتشي كنديرو حتى هو وكما قلت لكم كيدير 33 درهم في لي غران سورفاس. كاين ان ديرني ماسك، كاين هذا هو اللي كندير اكطوالمون ديال لا مارك بلاسونتير. هذا حتى هو ديال الطيل الخضر. لا بلوبار ديال هاد لي ماسك سي بور الناس اللي الوجه ديالهم سورتو الطيل الخضر، ديال الناس اللي الوجه ديالهم ميدمه بزاف وكيبغيو هذيك لا بريونس اللي كتكون اكسترا بالزايد وكيحسوا الوجه ديالهم ميدمه. هذا سي ماسك بوريفيون بور لا بو ميكس تا غراس. اللي عجبني فيه انه زيرو بارابين. ان فيت هذا اوسي زيرو بارابين، وهذا حتى هو. وفيه دي برودوي à 80% ناتوريل. خديتو من عند لو بارافارماسي جو كرو ما عقلتش واش 190 ولا 180 درهم. مي فريمون يستاهل الثمن ديالو حيت كينقي الوجه مزيان وكتحسوا بالوجه ديالكم بحال حتى هي مجبده ونقيه. الوغ كيما قلت لكم لا بلوبار ديال هاد لي ماسك اللي كيكونوا بالطيل الخضر سي بور نعاود نقولها لكم الوجه اللي ميدم ميكس اغراس وكيخليو الوجه نقي وكيتبان لكم لابو شي شويه مجبده كتحسوا بها نقيقيه. والثمن ديالو 180 درهم. قلت لكم بارفي. غير ليسونسيال انكم ديروا اون توش ديال الكريم هيدراتونط من وراهم، هكا غادي يكون داكشي بارفي. كانوا هادو هما لي ماسك ديالي لي توب واللي كيعجبوني بور لانستون، بغيت نبارطاجيهم معكم بحال ديما حتى نتوما ما تبخلوش على الناس بهاد لي زانفو. بارطاجيو معاهم، ما نساوش لي كومونتير ولا لايك ديالكم بيان سور. خليتكم على خير، ميرسي بوكو بور المتابعه ديالكم ديالي. غادي تتابعوني ديما في دي فيديو جداد. خليو لي في لي كومونتير شنو تيب والنوعيه ديال الفيديوهات اللي كتبغيو باش هكا نكثر لكم منها وهكا تعجبكم. ميرسي بوكو، السلام عليكم، خليتكم على خير.